السلام عليكم يا الحباب، ان شاء الله تكونوا بخير. ارواحوا نخدموا اليوم هذا ال jeudi. جاتني commande، قلت والله ما نبخل خواتاتي عليها، وهذا المشروع جد ناجح. انا واحدة من الناس نخدمه بكثره. Alors تقدري تفوتيه مع الدراوات، مع ال couettes، يعني غادي يجوك الطلبيات منه باذن الله. اذا واش نحتاج؟ نحتاج هذه la fermeture، نحتاج الكتان تاع دراوات la qualité فيتنام، وغير تشري غير متر راهي تخرج لك بزاف. نحتاجو هذه الحرارة، ولكن انا اليوم la cliente بغات لي في هذه la couleur الصفراء. اذا نحتاج هذه الحاشية راهي كاينه في الاسواق، ونحتاج هذه الغرفيه باش نطراسي بها النصف الدائرة اللي نحتاجها. اذا انت ما عندك طراسي بها. انا نبغي هذا العبر مساعدني، يعني تخرج لي غاية. اذا حنا شنديرو؟ الاولى نكتبوا الاسم تاع l'enfant اللي تعطيه لنا la cliente، وهذه الطلبيه كان عندنا الاسم ليديا. انتي تقدري تكتبيها ب la peinture ولا بال fond daim ولا بال bic bic، ولا ما عندكش كاع تجمي تدفعيها عند اللي يطرزو ويكتبوا لك le nom، يعني عندك الاختيارات. اذا dimensions تاعها انا toujours نخدم العرض 40 على 45 ولا 40 على 40، و des fois ندير 40 على 35. اذا نروحو نطراسو نصف الدائرة، نديروها مع بعض. نعينوا المكان اللي غادي نبلاصو فيه الحرارة، نديرو نصف دائرة ونزيدو هذاك الخط الوسطاني. نجيبو الحرارة تاعنا، كان اختياري من عند la cliente. نديرو الخيطه كيما راكي تشوفي، الطول تاعها تكون 30 سنتيم، ايوا كيما راكي تشوفي. انا des fois تدخل لي غير كبه واحدة تاع حرارة ولا كبه وشوية. اذا توجدي هكا الخيطان كيما راني ندير وتمقصي. ما تجي ديريها كاع كيما هكا وتبداي تفوتي فيها، غادي تخبلك وتغبنك. يعني ديري شوية ومقصي، ديري شوية ومقصي كيما راني ندير انا. اذا نروحوا للماشينه نخيطوها في رحبه. نديروا الطريق الاولى بالحرارة، كنت تشوفي الطريقة اللي غادي نخيط بها انا. اذا نحطوا الحرارة تاعنا ونسعفوها غير بشوية ونفوتوها في الماشينه كيما راني ندير انايا. نفوت كاع على هذيك النص دائرة اللي درتها، وكي نكمل نعاود نولي ندير طريق الزاوجه باش تجيني الشعر يجيني زعما نديرو الكثافة شوية، ما تجيش خاوية. اذا نديرو نصف الدائرة الاولى ونعاودو نديرو نصف الدائرة الثانية كيما هذه الطريقة كيما راني ندير. نسعف غير بشوية ونفوت الحرارة تاعي باش ما تغبنيش حتى نوصل للطرف تاع نص الدائرة هذيك، ونعاود نولي طريق الزاوجه. كيما راكي تشوفي. اذا رانا درنا كيما راكي تشوفي، درنا الطريق الاولى وزدنا طريق الزاوجه كيما راكي تشوفي. راهي بانت الخدمة تاعنا دروك. حنا دوك شنو نديرو؟ نسيرجي من تحت بلاصة la fermeture، نبلاصي la fermeture تاعي، نقفل ونعاود نسورجي كاع le tour، ونعاودو نوريكم الطريقة تاع la finition تاعنا. اذا اخوات، راكم تشوفوا رانا سورجينا، درنا la fermeture تاعنا. دروك نسرحوا الشعر تاعنا، نستفوه بالمشط كما راكي تشوفي، نسرحوه ونعدلوه ونمقصو نيشان. نديرو حنا الاولى بالزيادة ومن بعد نمقصو ونعدلو خدمتنا. هيا ونبداو نسرحو في الشعر تاعنا باش ما يقعدلناش معقد. Donc نروحو الطريقة الاخيرة وهي طريقه البابيون. نجيبو ثلاثة أشرطات على الحاشية كما راكي تشوفي. الشريط الأول يجي فيه 25، الزوج يجي فيه 20، والثالث يجي 15. هذه dimensions تجمي تغيريها إلا بغيتيها كبير ولا بغيتيه صغير. إذا أنا اللي باغيتها عادي متوسط، هذا هو العبار تاعه. إذا نحرقوا الحاشية في les coins باش ما تسلسلناش. من بعد نطوي الحاشية على زوج باش نخلي المنتصف تاعي باش يبان لي المنتصف. اذا نجيب الابره والخيط كما راكي تشوفي، نجيب الشريط الاول الكبير نديره نعينه مع المنتصف نيشان ونخيط، ونخلي toujours الابره لاصقه، الخيط لاصق ما نمقش. نروحو تاني كيما درنا في الاولى نعاودوها في الزاوجه تاني، نخيط نخليها toujours لاصق الخيط، ونزيدو الثالث. هذه باش نديرو البابيون تاع التزيين. اذا كيما راكي تشوفي نجبدو الخيط تاعنا ندورو عليه ونزيدو ندخلو الابره باش نثبتو الخياطة تاعنا باش ما يعاودش ينتحل لنا. نروحو للشعر كما راكي تشوفي النتيجة. نروحو للشعر تاعنا، عندك الاختيار تاعك، تبغي كيما انا des fois نشده كيما هكا، des fois نضفره ونخلي البابيون لتحت اذا تيا وما حبيتي، ولا des fois تبغي تنوعي ولا ديري des échantillons واحد اخرين. اذا نقبضو من الطرف شوية ومن القن الثاني شوية، نشدوهم، نجيبو البابيون تاعنا déjà الابره راهي لاصقه فيه، ما علينا غير تبتوها في الحرارة او الشعر كيما راكي تشوفي. اذا اخواتي رانا بلاصين البابيون تاعنا. Donc la finition قلت لك toujours اختياري ليك انتي، décoration la fin تاعك، شوفي انتي كي تبغي ديكوري. اذا انا غادي نشوف كي نزوقها وفي الاخير غادي نوريها لكم. اذا اخوات راهي النتيجة تاعنا، قلت لكم vraiment vraiment هذا ال jeté والله الا مشروع ناجح. Des fois به يشرو لك l'appareil تاع الدراوات ولا ال couettes، يعني تزيد لها جمالا. Des fois يدوها غير وحدها كيما la fin d'année هكا، الهدايا، ال passage وكاع. انا واحدة من الناس نخدم منها بزاف. اذا اخوات ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. دعواتكم، الى عجبكم الفيديو خلوا لنا تعليق وديروا لنا like، ومرحبا.